أخبار علوم. السلام عليكم أصدقاء جنى، إيش أخباركم؟ إيش علومكم؟ إن شاء الله كلكم بخير. معليش سامحوني اليوم شوية مريضة فصوتي حيكون واطي. قولوا لي سلامتك في التعليقات عشان أحس إنه في أحد مهتم فيا. أبغاكم تكتبوا لي في الكومنتس لو أنتوا تحبوا الأكل بالفلفل وبالشطة ولا لا. عارفة إنه سؤال مرة غريب بس حوضح لكم ليش سألتكم هذا السؤال. أي شيء حار وفيه فلفل مرة يعجبني. حتى نفسي سوي تحدي الاندومي اللي بالفلفل مرة حار، أحس مديني أخلصه الصراحة. فلو تبغوني أسوي هذا التحدي حطوا لايك على هذا الفيديو. طبعا قبل كم فيديو قلت لكم ايش الفرق بين السعوديين وبين الانجليز. من كتر ما اكل الانجليز يختلف عن اكل العرب احتجت اصور فيديو كامل بس عن الفرق بين الاكل عن الانجليز وعند العرب. طبعا احنا كعرب نحب ناكل بيدنا، نحب نغمس العيش. لما امي مثلا تفصفص لي تقول لي كليها من يدي، هذا الشيء يعتبر يعني علامة حب. الانجليز مستحيل تلاقوهم بياكلوا بيدهم، هذا الشيء ابدا ما يصير. بس ترى الانجليز دحين صاروا ياكلوا الحمص، فصاروا يبداوا يغمسوا بالعيش. بس حتى لما يغمسوا بيه كذا ما يشيلوا الحمص، بس يحطوا العيش جوه الحمص ويخرجوه زي كذا. بشكل عام بالنسبه لهم لو اكلت بيدكم شيء مره عيب. انا بالنسبه لي الاكل اطعم لما اكله بيدي. وتاني فرق طبعا الابازير. احنا كعرب نحب نحط كل ابازير العالم في طبق واحد. وريتكم قبل كم فيديو الدولاب حق الابازير حقنا مليان ابازير، والصراحه اعترف لكم ما اقدر اقول لكم ايش اسمها كلها، بس لو طبخت حستخدمها عشان الاكل دائما يطلع طعم. خليني اقول لكم شيء ممكن تنفجعوا منه. في بعض الانجليز لو دخلتوا مطبخهم ما عندهم ابازير ابدا. عارفه شيء مرة مجنون، يعني ما أقدر أتخيل كيف الواحد يطبخ وما يكون عنده أبازير في مطبخه. الحمد لله الشعب الهندي اللي عايش في بريطانيا بدأ يعلم الإنجليز عن الأبازير عشان الإنجليز مرة يحبوا الأكل الهندي، فبدأوا يتثقفوا شوية. بس من جد هذا شيء حقيقي. في بعض الإنجليز ما يحطوا ولا شيء في أكلهم غير ملح. ثالث شيء، عارفين الصفرة البلاستيك اللي احنا نحطها لما نغرف نحط الأكل؟ هذا الاختراع ما هو موجود في بريطانيا. في بريطانيا حتى في البقالة العربية ما هي موجودة، احنا لازم نجيبها من السعودية. الأكل اللي نحطه على الصفرة بالإنجليزي اسمه family style، يعني طريقة العائلة، طريقة الأسرة. يعني إنكم تجلسوا على الطاولة ولا تجلسوا على الأرض وتحطوا الأكل وكل واحد يغرف لوحده. في أكل كتير وإنتوا تختاروا إيش تبغوا وإيش ما تبغوا، بالذات لو إنتوا معزومين عن أحد لازم هو يقوم وضيفكم يحط لكم أكل في صحنكم حتى لو شبعتوا، حتى لو ما تبغوا تاكلوا شيء تاني. الإنجليز مرة ما يسووا كذا. هم في المطبخ لما يطبخوا الأكل يحطوا صحن كل نفر ويغرفوا لكل واحد في المطبخ، بعدين يخرجوا الصحون، أو كل واحد يروح المطبخ يغرف في صحنه ويروح يجلس. عشان كذا ما يكبكبوا وما يحتاجوا صفر بلاستيك. وهذه النقطة ليها علاقة بالفرق الرابع. ما عندهم في ثقافتهم إنه لازم يضيفوا بالأكل الكثير. يعني لو أنت زرت واحد إنجليزي ممكن يحط لك شاهي، ممكن يحط لك بسكوت، بس مو شرط يسوي لك أكل. غير لو هو عازمك، يعني قال لك تعال أتغدى ولا تعشى عندي. العرب حتى لو أنت رايح شبعان ودوك آكل وكل شيء حيحطوا لك أكل ولازم أنت تاكله ولا أنت قليل أدب. بالضبط العكس صحيح عند الإنجليز. وعلى فكرة مو زينا إنه بديك تاخذ من صحن دا ولا من صحن دا. يعني تعرفوا لما تروحوا مطعم مع أصحابكم ولا مع أهلكم وتطلبوا أكل كتير للطاولة وكل واحد يأكل مع بعض، الإنجليز مو كذا. كل واحد يطلب طلبه، لو عجبك ما عجبك ما لي دخل فيك. خلينا نعترف إحنا كعرب أحيانا نزودها، أحيانا نجيب أكل مرة كتير في العزايم أو نطبخ أكل مرة كتير وأحيانا يترمي، وهذا الشيء طبعا بطال. بس إحنا من جوتنا أسوأ شيء يقدر يصير لنا إنه نسوي عزيمة والأكل يخلص، فعش كده أحياناً في بعض الناس يزودوها. عند الإنجليز ممكن تاكل ممكن ما تاكل، أنت وحظك. أوكي دحين جينا للفلفل والشطة. هذا الشيء طبعاً مو بس عند العرب، صح إحنا كعرب نحب الشطة نحب الفلفل، كثير من بلدان العالم نفس الشيء، بس الإنجليز لا. الإنجليزي الشيبس الفشفاش اللي بالشطة بالنسبة له مرة حار. في بعض الإنجليز مرة يموتوا في الفلفل والشطة عشان ياكلوا الأكل الهندي والأكل الصيني وكل شيء، بس كمية الإنجليز اللي ما يقدروا حتى يحطوا شطة في فمهم. الأكل اللي بالنسبة لهم حار
عندنا ولا شيء، الأطفال الصغار يقدروا ياكلوا. اوكي خليني احكيكم قصة مرة تضحك صارت لي في الشغل. شغالتي نور احيانا تحط لي في علبة الاكل الباقي من اليوم اللي قبله، اخذه معي الشغل واكله في وقت اللانش. ذاك اليوم سوينا كشري. لو ما تعرفوا الكشري اتوقع طبق مصري عبارة عن رز ومكرونة وصوص بالطماطم، بصل وعدس، بصل مقلي مقرمش كذا مرة طعم، والصوص اللي بالطماطم فيه له فلفل مرة كتير حار. مرة احب الكشري. وعلى فكرة طاولاتنا في الشغل عبارة عن طاولات كبيرة والناس جالسين حولانها عشان يكونوا جنب بعض قدام بعض ويتكلموا ويتناقشوا عشان يصير جو حلو في الشغل. يعني جاء وقت اللانش خرجت العلبة كل واحد في الطاولة وقفوا طالعوا على علبتي ما هم عارفين ايش يقولوا. تخيل نفسك تحاول تشرح الكشري للناس اللي ما يعرفوا. مكرونة مع رز كمان عدس. لما قلت لهم انه هذا طبق عربي عادي ناكله دائما ما صدقوني، حسبوني انا بخرف، انا بهلوس. كأني دخلت مطبخي فتحت الدولاب خرجت كل شيء حطيته في علبة واحدة. اضطريت اكتب كشري في جوجل ووريهم كل صور الاكل اللي بالضبط شكله زي الاكل اللي انا جبته. الين ما صدقوني من جد، يعني ما صدقوا الين ما شافوا الصورة في جوجل انه من جد في شيء اسمه كشري فيه له رز ومكرونة مع بعض. صاروا دحين كل يوم لما نجيب اللانش حقي كل واحد يستنى يبغى يشوف ايش جبت معي. جبت لهم طعمية طبعا هذه يعرفوها، جبت لهم سمبوسك، جبت لهم مطبق، جبت لهم ايش كمان مصقعة. وقت ما جبت المطبق اول مرة البنت اللي جالسة قدامي سألتني ايش هو، ما عرفت اجاوبها. طول حياتي باكل المطبق ما اعرف ايش بالضبط مكوناته، بس مطبق ما اعرف. قولوا لي في الكومنتس ايش مكونات المطبق. اوكي اخر فرق وممكن اكبر فرق من كل الاشياء اللي تكلمنا عنها اليوم، الفطور. عن عائلتي الفطور شيء مرة مهم. ممكن اتغدى شيء خفيف وما اتعشى لو اكلت فطور طعم. الفطور عندنا سفرة كاملة، يعني كل شيء تتخيلوه، 100 نوع جبنة، فول، عيش، كعك، كل شيء. الانجليز عندهم فطور مرة خفيف، لانش زي السندويتش، بعدين الغداء ولا العشاء حقهم دينر تايم، يعني على الساعة 6 ولا الساعة 7 هذه الوجبة الأساسية. احنا عندنا فطور كبير يشبعكم يصبركم إلين وقت الغداء اللي ممكن يكون الساعة 4 ولا 5. بعدين ممكن نتعشى شيء خفيف، يعني مثلا نحط أجبان وعيش، وأهلي من مكة فاحنا مرة نحب نسوي بليلة في العشاء. أنا أموت في الفطور. الفطور بالنسبة لي شيء مرة مهم إني آكل شيء طعم ويشبعني. الإنجليز مرة العكس. أول شيء كثير من الإنجليز ما يفطروا، ما يعترفوا به. بالنسبة لهم الفطور يا كورن فليكس يا عيش توست يا بس شاهي. فطور كئيب يعني وما يشبع. وفي فرق بين فطور الانجليز وفطور العرب مرة غريب، ما اعرف ليش هذا الشيء يصير. بالنسبة للانجليز الفطور يجي في وقت معين في اليوم، لو فاتكم هذا الوقت راح عليكم الفطور. اوكي خليني اوضح لكم النقطة. عن ثقافة الانجليز لو فاتتك وجبة خلاص تسوي سكيب عليها وتروح للي بعدها. يعني لو صحيت متأخر وراح عليك وقت الفطور لازم تاكل اللانش، لازم تاكل اكل ما هو اكل فطور، وما ينفع تسميه فطور. يعني تخيلوا لو احنا العرب سهرنا وصحينا وقت الغداء خلاص لازم اول ما نصحى ناكل غداء، ما ينفع ناكل فطور. عند العرب ما فرقت الساعة كم، ما فرقت انت متى صحيت، ما فرقت متى اكلت، ما فرقت ايش هو الاكل، لو هي اول وجبة في اليوم هذا فطورك. والانجليزي طبعا في عز الصبح لازم يصحالك، فهو بالنسبه له ما فرقت عشان دائما حيفطر. بس احنا لو ما يمدينا نسميه فطور في اي وقت في اليوم حيروح علينا الفطور. واكل الفطور عند العرب مره طعم، فما ما نبغاه يروح علينا الصراحه. اوكي هذا الفرق بين الاكل عند الانجليز وعند العرب. لو عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك، سووا سبسكرايب على القناه، فعلوا التنبيهات، قولوا لي في الكومنتس ايش الموضوع اللي تبوني اتكلم فيه في الفيديو الجاي. لو عندكم أسئلة عن بريطانيا أو المعيشة في لندن اكتبوا لي في الكومنت وإن شاء الله أجاوب لكم هي في الفيديو الجاي. وأكيد قولوا لي في التعليقات لو تبغوني أسوي فيديو تاني عن الفرق بين العرب وبين الإنجليز. وبس إن شاء الله أشوفكم على خير، مع السلامة.